الخير على الحلوين. bonjour. اليوم بسوي ستيك دياي صحي، كمية من الصدور الصافي بدون جلد. راح اطقه بالمطرقة، اسوي مثل الفيليه. عندي هالتشيز فتحته على جنب. خلصنا من الكمية. الحين بحط البهارات: صماق، فلفل أحمر، فلفل أسود، معجون من الزنجبيل والثوم، بهار الدياي وأرجانو. راح أصب عليهم ليمون، شوية زيت زيتون أو زيت عادي. أنا ما حطيت ملح لأن البهار هو بروحه في اللوحة. أخليه نص ساعة يتبل وأكثر أحسن. شوية زيت، شوية عسل، شوية من فول صويا، كوسة وجزر ومشروم وبروكلي. راح اسلقهم شوي، نص سلقة، 10 دقايق من جهتين.